جابريسي اغريابل خاطر موضوع مهم وعلى خاطر يمس سامحوني بلغتنا اللعب حراش نقولوا خاطر يا لوا كي اونتر فيغور اليوم احنا تكلمنا عليه شفت الوقت يجري دوبي لو كون بارل اليوم سي لو جور جي اليوم دونك باش نحطوا الامور في ثلاثه فسنه سوغ قداس شنو اللي باش يتبدل في القانون في اوروبا غروسو مودو وين احنا من هذا كله ساعه فضا مومون نتي تري كونتون قانون تعدى وتريقل وتخدم مشى المجلس نواب الشعب اليوم تعطل في اللجنه برشا عباد تكلموا قالوا ما سمعوهمش في تحضير القانون حبوا يسمعوهم اتسيتيرا ils ont tout à fait raison كان ما سمعوهمش سو كي الكا دونك حبوا يوصلوا صوتهم مي دوبي طون كون اون بارل انفا بون هذا الكل توا اليوم سي لو جور جي والقانون مش حاضر مازال في اللجنه صباح الخير سي شوقي مرحبا صباح الخير صباح الخير المستمعين الكل مرحبا بك نحطوا الماء في تالا شنو اللي باش تبدل اليوم في اوروبا والله قبل كل شيء وحبيت نجي في ظروف احسن من هذه لانه اليوم اون ساريت ان كيلكو سورت سور ان بتي اشيك لانه لو ديفي اللي كان طرحينه على كل حال هو انه وقت اللي الفضاء الاوروبي باش يولي عنده قانون جديد يهم حمايه المعطيات الشخصيه حبينا نكونوا او ديابازون ونكونوا الدوله بتتر الوحيده في العالم خارج الفضاء الأوروبي اللي باش تتبع أوروبا في المسألة هذه وتكون عندها قانون يوازي الضمانات اللي موجودة في القانون الأوروبي. هي هو مش قانون، هي لائحة. هو كان نحبوا نفسروا بطريقة سريعة في ساعة وما غير ندخلوا في لي ديتاي تكنيك اللي صعب شوية ساعات باش الناس تنجم تفهمهم. هو في الفضاء الأوروبي عندنا عديد النصوص القانونية اللي تطبق في هذا الفضاء. فما المعاهدات كما المعاهدة 108 اللي تونس عضوة فيها، لكن فما سو ابل لا ديريكتيف اللي هي كما اسمها على جسمها، هي تقول للدول فن اتجاه لازم يمشيوا، ستون ديريكتيف توجه إذن. وفما النص الثالث أو الطبيعة الثالثة نتاع النصوص هي اللي نسميوها لو ريغلومون. الور الترجمة نتاعها بالعربية صعيبة، نحن قلنا هي اللائحة الأوروبية. هذه اللائحة اللي تم التصويت عليها في 27 أفريل 2016 اللي تهم حماية المعطيات الشخصية، هي نص أوروبي يدخل حيز النفاذ ويطبق في كل الدول الأوروبية، ما غير ما الدول الأوروبية تكون كما الديركتيف عندها الإلزام باش تحطها في القانون متاعها الداخلي. هذا الشيء الهام فيما يخص النص هذا. النص هذا اليوم الصباح بدأ يتطبق في أوروبا، دونك الدول الأوروبية الكل ولا عندها نص موحد لطريقة حماية المعطيات الشخصية. النص هذا يطبق في أوروبا. القائل باش يقول نحن ماناش في اوروبا دونك شو مدخلنا فيه. لكن كان تمشيوا على انترنت وتعملوا ريشيرش على جوجل مثلا وتكتب ار جي دي بي، خاطر هذا هو الاكرونيم تاعو، ريغلومون جينيرال سور لا بروتيكسيون دي دوني، ما ناخذوش الاكرونيم انجلوفون ما نستعملوهوش نحن. الار جي دي بي ريغلومون جينيرال سور لا بروتيكسيون دي دوني ار جي بي دي. الار جي بي دي هذا وتكتب اكسترا تيريتورياليتي تبهت في اللي تقرا فيه، سورتو الناس اللي عامله القانون، وتفهم أنه القوانين تطبق في إطار الدول اللي أصدرتها مش خارجها. أما القانون هذا أو اللائحة هذه تطبق خارج الفضاء الأوروبي. كيف؟ هذه الإشكالية الكلها. شنو ما لي زيفي اكسترا تيريتوريوم تاع اللائحة هذه؟ أبا باسكو تو سامبلومون أبارتير دوجوردي في الفضاء الأوروبي تحمى المعطيات الشخصية اللي جاية من أوروبا، نتاع الأوروبيين أو الناس اللي مرت من أوروبا أو القاطنة في أوروبا حتى كما عندهاش ناسيوناليتي أوروبيين، تحمى مهما كانت الدولة التي تعالج فيها. يعني أنت عندك معطيات شخصية نتاع إنسان في فرنسا وبعثناهم لتونس باش يتعالجوا، أبا النظام هذايا اللائحة هذه تطبق في تونس على طريقة معالجة هذه المعطيات. هذا الحاجة اللي الناس ما حبش تفهمها. نحن ماناش ملزمين باش يكون عندنا نص مطابق للريغلومون أوروبيان، لكن في مصلحتنا أنه يكون عندنا نص مطابق للريغلومون. علاش؟ على خاطر كل ما هو باش يتعالج في تونس، ونحن لازم نجبدوا لي شيفر. انت توا تحب لي شيفر ونعرف عندك ديزيميسيون، انا ما نحبش نجبدهم لي شيفر. باش نقول لك علاش لي شيفر على خاطر لا على خاطر انورميمون دو شيفر سور سا، لكن كي باش نعطيهم سانفورا ريان دير للي قاعدين يسمعوا فينا. انا نقول لهم حاجه واحده، التعامل تونس مع الدول الاجنبيه والفضاءات الاجنبيه تساوي فيما يخص اوروبا 80% من التعامل نتاعها. معناتها كل مرة فين عنا 10 علاقات مع فضاء خارج تونس، 8 مرات هو مع أوروبا. إذن أوروبا هي
رفيقنا، هي اللي تحبوا تسميه الكل، سي نوتر بارتنير. اذا القواعد نتاعو اللي طبق فيها لازمنا نحترموها باش نجموا نقعدوا هالعلاقات هذوما نزيدوا نطوروهم ونخليو اللي موجود. اليوم تقول لي هي به يا سيدي، اليوم انا مانيش مطبقوا هالريغلومون اوروبيان، مانيش مدخله يا سيدي. سهل، شنو باش يصير هو اليوم وقت اللي فما شركه فرنسويه، ديما ناخذوا الاكزامبل لو بلو سامبل، قاعده تبعث في المعطيات نتاع الحرفاء نتاعها تعالج في تونس. فما هيئه لحمايه المعطيات الشخصيه في فرنسا اسمها لاكنيل. شو تجي تقول لكنيل؟ باش تقول له اي سيدي انت عندك ريغلومون اوروبيان يا شركه، ما عندكش الحق باش تهز المعطيات هذه تعالج في دوله غير حاميه بما فيه الكفايه، يعني على مستوى اللائحه الاوروبيه. تونس ما عندهاش حمايه بما فيه الكفايه لانه القانون نتاعها ماهوش يساوي اللائحه. ها نقولها توا على الراديو، ما حقينش نقولها، لا تساوي المعاهده 108. كيفاه؟ ماهيش تساوي. نحن يهزوا فينا الفوق الاوروبيين وقت اللي دخلونا في المعاهده 108، ما نستحقوش دخول المعاهده 108 لان قانوننا اون دو سا. هو نعطيك الرابور نتاع الكوميتي تكنيك نتاع الكونفنسيون 108 فيه 12 ورقه يقول كيف يجب ان يعدل التشريع التونسي. وقت اللي صادقت الدوله التونسيه على المعاهده 108 التزمت بتعديل قانونها. هذايا ماناش قاعدين نحكيو عليه. والحاجه الثالثه، هالبلاد هذه لا تحمي بما فيه الكفاية لأنه هيئتها للحماية مهمشة وليست بهيئة مستقلة. هاني أنا وياك لهنا قداش عندي عامين نحن نحكيو عليها الحكاية، شكون سمع؟ خلينا إحقاقا للحق. أبار 10 نواب في المجلس وأبار يوسف الشاد شخصيا، شكون اللي خذاها المسألة هذه على عاتقه أبار وسيم بالعربي؟ وفما دوتر زيميسيون. شكون تحدثنا مرة مع مريم سيفري، تحدثنا مرة مع حمزة سيفري، لكن شكون اللي ابخي اكور سيت كيستيون؟ قول انت ويصير ديبا بوليتيك ديبا ايكونوميك والاحزاب لي جون سون فوت على خاطر ماهمش واقفين على الأهمية. إذا وقت اللي تبدا الهيئات بتاع الحماية باش تعاقب المؤسسات نتاعها هي اللي تبعث في المعطيات نحو تونس أو المغرب لأنها ما عندهاش حماية كافية، شو يصير؟ باش تاكل تريحة المرة الأولى الشركة ومن بعد تقول أنا شلزني يا خي، إيش أنا بعث لرومانيا خير لي المعطيات بتاعي تتعالج. تحب تقول اليوم جوست باش نبسطوها، شركة أوروبية كي تخيت دي دوني بيرسونيل تاع مواطنين أوروبيين اتسيتيرا وعباد معناتها يعيشوا أون أوروب. وطير في تونس كونت il gérera cette saison هذه استيفال لي دوني بيرسونيل نتاع لي توريست الأوروبيين اللي باش يجيو باش يتعاقب على أساس لور جي دي بي، والأوبيراتور اللي بعث له هو لي توريست هذوما باش يتعاقب في أوروبا. أي تونسي تكنيكمون ما يتعاقبش، ما يتعاقب ديريكتومون لانه السيد اللي كلا ضربوه على سوابه في اوروبا شكون ما عادش نبعث لك اخويا، انت عندك دوله غير حاميه بما فيه الكفايه. نقول لك سي شوقي، هاو نقول لك جمله ونمشيو مع فاصل، راني بلاصتها مش قبل الفاصل مي بوغ فيغ ريفليشير انت وحتى اللي يسمعوا فينا. سي تيلمون غرو هكايا ممكن يظل فما مشكل، العباد ممكن ما تصدقكش خاطر يقولوا ما تنجمش تصير. لا وعلى خاطر يا دي جون دو موفيز فوا ديريير اوسي، هذا شنو على خاطر يقول لك باش يعاقبوا الواد هكا باش تقف دول وباش يقفوا واد وباش ما عادش يبعثوا السياح. فما ان كونتر ديسكور اللي جاي من طرف الناس اللي ما تحب يربطهم حتى التزام ويحبوا يفلحوا كما يحبوا هما. وهذا علاش كما سمعت في المجلس طبيب معناها محترم يجي يقول نحن الطب غدوه كان باش تطبقوا علينا القانون الجديد هذا اللي طبق في الريغلومون نقطعوا باللفظه هذه نقطعوا. يعني يا اخي باش تقطع فين؟ كان باش تقطع لاوروبا راه باش يطبق عليك القانون، اما خير يطبق عليك في بلادك وبسيادتك التونسيه وانت قاعد في بلادك تداوي في ولاد بلادك، ولا تمشي لاوروبا ويطبق عليك كمان تعرفش معناها تطبيق القواعد هذه. فاصل قصير راجعين مع السيد شوقي قداس تو سويت. بمناسبة شهر رمضان CTN تويتكم ب40 Aziza. Nombre de places limité, CTN, la navigation de qualité. Expresso.
مواصلين في برنامجكم معنا سيد شوقي قداس بريزيدون دي ام بي دي بي ونحكيو على شونجمون في القانون كان صح التعبير سي سا هو اليوم في اوروبا بارتير من اليوم قالوا باش بدل كيفاش يصير التريتمون نتاع المعطيات الشخصيه. سي شوقي قداس جدولك تحيه مرحبا بك. كان نبسطوه فريمون ماش بتاتر كيما قلت لك بتاتر العباد مش تصدق فيك. اسمع تيلمون لي زارغيومون سي اسي روي تقول له مثلا الوتلاجي راهو سي في السنه يسوغا با اون ريغل كي كونت يفا تريتي ديزولي اي بي لا الوتلاجي معناتها مثلا من فرنسا ما عادش يبعثوا سياح لبرا خاطر حتى بلاد توا ما حينت قانونها مش هما ما عادش يبعثوا لا معناتها الشركات لي تور اوبيراتور ما عادش ينجم يتحمل مسؤوليه يبعث لي توريست نتاعو الدوله ما عندهاش حمايه كافيه. لانه باش يصير انه باش تلقى هيئه نتاع رقابه نتاع حمايه المعطيات الشخصيه الكنيل في فرنسا مثلا بتجي تقول ان تور اوبيراتور فرنسي باش تقول له بابا كيف تبعث انت في المعطيات الشخصيه وفي لي توريست لتونس وتونس ما عندهاش حمايه كافيه. باش يقولوا لا انا نتسخايب باش يقولوا لا ما فماش سخايب ما فماش حمايه كافيه ما عندهاش قانون يحمي بما فيه الكفايه ما عندوش هيئه تسهر على ذلك وما فماش عقوبات لمن يخرق. اذا الدوله هذه غير حاميه وتضربوا باش الار جي دي بي واضح يقول كل خرق لذلك لهذه القواعد يؤدي الى ماذا؟ عقاب ب 4% من الشيفر دافير نتاع ليكزيرسيس مونديال دو لاني بريسيدونت والا 20 مليون دورو داموند تاخذ ان هي لا فالور سوبيريور. نحن حطينا 100 مليون خطيه في المشروع نتاع القانون نتاعنا قاموا بعض ناس قالوا برشا وباش يحبوا يعوضوها ب 60,000 خطيه. قد خطيه en Europe 4% du chiffre d'affaires mondial du groupe ou 20 millions d'euros. لو كان تخرق القواعد مثلا اللي هي قواعد دو باز باش نفهموا تعالج المعطيات من غير لو كونسونتمون دو لا بيرسون تبعث المعطيات الدوله ما عندهاش حمايه كافيه. هذه هي لا سانكسيون. شكون التور اوبيراتور شكونها لاسيورونس شكونها البنكه شكونها الكلينيك شكون مهما اوبيراتور اللي يتعامل مع لي سنتر دابيل نتاعنا في تونس فا كورير سو ريسك حتى حد. تري رابيدمون سي شوقي وبلا مش دقيقه برك نحب نقول حاجه. عندك انت قلت حكايه بلاك ليست عندها اكثر من عام بالعاني حبيت خذ الناس وتعرف شكون اللي خذاها بعين الاعتبار. الشخص الوحيد اللي خذاها بعين الاعتبار هو يوسف الشاهد شخصيا. باقي الناس الكل حتى حد ما خذاها وتوا ولينا نسمعوا منين جاتها البلاك ليست. يا ودي وقت قلنا بلاك ليست هو تشبيه بالوحده خاطر الناس ما تفهمش. نحن في تونس نفهموا واش معناها بلاك ليست. معناها بلاك ليست يعني انها دوله او فضاء يقطع علاقته مع دوله اخرى. هذا البلاك ليست. يورا با دو بلاك ليست ان سكي كونسيرن لا بروتيكسيون دي دوني. لكن باش يصير وقت الشركات بتاع الدول الاخرى ما عادش باش يمكنها تتعامل مع شركاتك دي منقطع علاقات. هنا لي ريزولتا سون لي ميم من غير نستعملوا نفس الكلمه. سي شوقي يتفاعلوا معنا مستمعين نقطه مهمه. مثلا نحيي سي وليد حاج عمر مثلا يقول لك جو سوي داكور مع سي شوقي على كل شيء ولكن يقول لك الشركه التونسيه كي تحب تحمي نفسها لا با بوزوان دو لوا elle peut mettre en place les procédures et systèmes et se faire certifier c'est mieux avec la loi mais ce n'est pas nécessaire يقول en attendant. donc هوني très important. d'ailleurs شفنا دي انيشيتيف بيرسونيل امبارح مبارتاجي معناتها ايميل جبتهم لك راهو شيء من عند الخطوط المغربيه اي ما فهمتش يا اخي يفهموا خير منا ولا اذكى منا. سي امجد بن بارك جراند ثورتن يقول يحييك ويقول لك احنا عندنا حرفاء اجانب لكن يمكن معالجه المعطيات الشخصيه لكن بالقيام باجراءات كبيره ونجر على هذا قال لك علينا احنا استثمارات كبيره حتى يمكن لنا ان نتعامل معهم ما حط الفلوس هذا متفاهمين. يقول لك اودلا دون لوا كل شركه تنجم مي هذا سي دي زاكسيون بيرسونيل انديفيدويل. هذا فيان كونفيرمي هذوما سو سون دي غران جروب vient confirmer l'importance de ça. C'est ce que fait Royal Maroc dit hier. مش Royal Maroc بركة. Je n'arrête pas de recevoir des mails من عند الشركات بتاع الخطوط الكل. من عند Royal Maroc j'ai reçu من عند Air France من عند KLM من عند الشركات الكل. أخذ الميل اللي جاني البارح من عند Royal Maroc في المغرب في اتعس حاله منا نحن في حمايه المعطيات الشخصيه ما همش ممبر دو لا كونفونسيون 108. نقول لك سينون نقول لك مثلا عندنا ديزانفستيسمون عملناهم في الكابيني نتاعنا اون انترن اون اوتوريزاسيون ترافايي سينون عندنا دي بيناليتي كبار على جو سي فيزابل بيان سور سي فيزابل. اما وقتها سي دي زوبيراسيون بونكتويل نتاع مؤسسات وحدها منعزله على الباقي. نحن نحب الفضاء التونسي يصبح فضاء عند الاوروبيين مصنف كفضاء له حمايه كافيه. نوتر بوت سي داريفي ا كوا سي داريفي à l'adéquation. هذا ما نحبوش يفهموه بالناس.
نحن نحبوا نوصلوا نصنفوا تونس كدولة لها حماية كافية، يعني ندخلوا دون ليسباس شنغن داتا نتاع اوروبا. قد حطيتوا خطية في القانون قلت 100. نحن حطينا 100 مليون، يعني حكاية فارغة. شكون؟ مش 200 فما سا ديبون انت والوحده، اما حاطين 100 150 اتسيتيرا مي سان فو ريان دير. بي جوستومون هو فما مستمع يقول لك اسكو سي راسيونيل بارابور للسوق نتاعنا، يقول لك تنجم تفلس. بيان سور سي راسيونيل، لا تفلس. الله يرحمه سليم شاكر قالها لي، قال لي يا شوقي 4% دو شيفر دافير تفلس بها ستيغ ولا تونيزي تيليكوم. ايه يا خويا احترم ساعه بريميرمون سي ان بلافون يعيشكم. رانا وقت اللي نحكيو حتى الريغلومون اوروبيان يقول سي ان بلافون، يعني تخلط له وقت اللي واحد ما عادش محترم حد شيء. Ama pour des petites sanctions, ça peut être 0,1% du chiffre d'affaires ou 0,01%. Il n'y a que quelques pays qui sont en adéquation. Canada. Ces pays-là sont en adéquation avant le 25 mai. Ils ne le sont plus aujourd'hui. Mais les gens, راهو حتى les pays qui ont une décision d'adéquation اليوم ما همش في مستوى الريغلومون اوروبيان. فماش دول عملوا ميزاجور قانونهم. ما عملوش. كان عملنا رانا كنا الاولانيين. هذا اللي عندنا نحن نقولوا فيه. انا اللي حابين نقولوه رانا نجموا نكونوا